القلب يسأل غرام أهلي الغرام، ياهو منكم من يحب يقدر ينام. أنا لا أحبك صدق مولاي جي، ما خلص عمره ودينك سلام. يا قلبي ما مهتم ومكيف بذنوبه، يا قلبي ما مهتم ومكيف بذنوبه، هم شايف لك عاشق ما يندل محبوبه. يا قلبي ما مهتم ومكيف بذنوبه، هم شايف لك عاشق ما يندل محبوبه. خلص عمره بخيرك ومشلب بالوادي، خلص عمره بخيرك ومشلب بالوادي. دق بيبان الدنيا وما دق باب التوبة، دق بيبان الدنيا وما دق باب التوبة. يا قلبي ما مهتم ومكيف بذنوبه، هم شايف لك عاشق ما يندل محبوب. خلص عمره بخيرك ومتشلب بالوادي، دق بيبان الدنيا وما دق باب التوبة. يهم بروحه جان يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان، قل وياي يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان، شيل ايدك يا صاحب الزمان. أعلى يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان. دللتني وعايش بنص الدلال، وانا ما خاسر على عيونك سؤال. دللتني وعايش بنص الدلال، وانا ما خاسر على عيونك سؤال. مذنب الخدمة اش كثر قالت لروح، أنا مذنب الخدمة اش كثر قالت لروح، وانت جيت لها خل ننطي مجال، وانت كنت تقيلها خل ننطي مجال. ما عايفني ورايد تسمع كلمة نادم، ما عايفني ورايد تسمع كلمة نادم، والمو حلوة من اغلاط لابس ثوب الخادم. اخ ما عايفني ورايد تسمع كلمة نادم، والمو حلوة من اغلاط لابس ثوب الخادم. حتى من ارجع تايب ومن عندك خايف، حتى من ارجع تايب ومن عندك خايف. مو لا تسمعني انت لا تسمعني الوادي، مو لا تسمعني انت لا تسمعني الوادي. على الدنيا الهوى. يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان، شلدك يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان. بعد أعلى يا صاحب، أرجع له بخدم، يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان. شاعرها الطيب حمزة الحسناوي. كل شي موقف والعمر زلت لسان مولاي مولاي. هسه قدم بس خلي بالك بالمجلس، خلي قلبك وياك، واندم صاحب الزمان. الحر ندم وصار الحر ترى. كل شي موقف والعمر زلت لسان، خاف اطوب للمجلس ومالي مكان. كل شي موقف والعمر زلت لسان، خاف اطوب للمجلس ومالي مكان. هي سوء العاقبة معناها شنو هي؟ من تقلهم هذا خادم عيدنا كان. هي سوء العاقبة معناها من تقلهم هذا خادم عيدنا كان. واي وادم راحتها عيدنا كان. وانا الكل ما ضاقت بي انت تدري. وانا الكل ما ضاقت بي انت تدري، لا كل شي ولا جفك مولاي جافي. انا مقصر لا جل حسيني قد خان، انا مقصر لا جل حسيني قد خان. يعني الخاطر جدك مش الخاطر عيني، يعني الخاطر جدك مش الخاطر. وانا الكل ما ضاقت بي انت تدلي، لا كل شي ولا جفك مولاي جافي. انا مقصر لا جل حسيني قد خادم، يعني الخاطر جدك مش الخاطر عين. تعاملني بحنان يا صاحب الزمان، يلا يا صاحب.